السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. في مملكة كانت الجدران فيها تنطق بالحقيقة، وقف الملك أديان أمام قصر المرايا العظيم، قصر لم يكن يرى فيه الناس سوى انعكاساتهم، لكنه كان يخفي وراء بريقه سراً سيهز أركان العرش. كانت ليلة الزفاف الأسطورية، حيث سارت الملكة سيلين بفستانها الذي تلألأ بآلاف المرايا الصغيرة، لكن الغريب أن انعكاساتها في الممرات كانت تبتسم بخبث لم يره الملك. بينما كان الملك يضع الخاتم في أصبع عروسه، تحطمت إحدى المرايا الكبرى في القاعة فجأة، وسقطت شظاياها كأنها نذير شؤم يخبر الجميع أن هذا الزواج لن يمر بسلام. انحنى الملك أديان ليرى ما حدث، وفي شظية صغيرة على الأرض رأى ما لم يكن يجب أن يراه. رأى قائد حرسه ريان يقف خلف الملكة، ونظراتهما تتبادل لغة لا يفهمها إلا الخونة. بعد انتهاء ليلة الزفاف اشتعل الشك إلى قلب الملك. سار في ممرات القصر المظلمة، كانت المرايا تلاحقه بظله حتى وصل إلى باب غرفة سرية لم تفتح منذ سنوات. دخل غرفة مرايا الحقيقة المنسية، أمسك بمرآة فضية قديمة وانبعث منها دخان أرجواني، فالمرايا في هذا القصر لا تعكس الأجساد فحسب، بل تعكس ما تخفيه الصدور. رأى الملك في دخان المرآة مشهداً جمد الدماغ في عروقه. الملكة سيلين وقائد الحرس ريان في حديقة القصر عند منتصف الليل، وبينهما صندوق أسود صغير يحمل سراً قد ينهي ملك أديان. اشتعل الغضب في صدر الملك، كاد يحطم المرآة بيده من هول ما رأى. أدرك أن ليلة زفافه لم تكن احتفالاً بالحب، بل كانت فخاً نصب له بدقة متناهية من أقرب الناس إليه. في غرفتها كانت الملكة سيلين تمشق شعرها ببرود، لكن مرآتها كانت تظهر حقيقتها. كانت صورتها في المرآة تبكي دماً، وكأن زجاج القصر لم يعد يحتمل كذبها. فجأة خرج الملك إلى شرفته وصوته يزلزل أركان المملكة. صرخ بآمر لم يتوقعه أحد: اكسروا كل مرايا المملكة، لا أريد أن أرى وجها واحدا في هذا الزجاج اللعين بعد اليوم. بدأ الحراس بتحطيم المرايا الكبرى في القصر. كانت الشظايا تتطاير كأنها ذكريات ممزقة، والملك إديان يقف وسط الحطام بقلب من حجر، يراقب انهيار عالم من الزيف بناه الخونة حوله. في غرفتها كانت الملكة سيلين تراقب المشهد بذعر، وهي تضم ذلك الصندوق الأسود الصغير إلى صدرها، وكأنها تحمي سرها الأخير من غضب الملك الذي أطبق على المملكة بأكملها. ومن وراء الأعمدة الحجرية كان ريان يراقب الملك بعيون رمادية باردة، يده تقبض على خنجره الفضي، منتظراً اللحظة التي يسقط فيها إديان وسط انشغاله بتحطيم المرايا. اقتحم الملك غرفة الملكة فجأة وأشار بيده نحو الصندوق الأسود الذي تخفيه. سقطت سيلين على ركبتيها وهي ترتجف، ونظرت إليه بعينين زمرديتين غطتهما الدموع، لكن الملك لم يعد يرى فيها سوى الخيانة. انتزع الملك الصندوق من يديها وفتحه، ليجد بداخله كريستالة زرقاء متوهجة ورسالة تحمل ختم قائد الحرس ريان. لقد كان هذا الكريستال هو المفتاح السحري لفتح بوابة القصر الخلفية للأعداء. نظر الملك داخل الكريستالة فرأى انعكاسا مرعبا لوجه ريان وهو يبتسم بسخرية، وكأن الخائن كان يخبره من خلال السحر أن العرش الذي يجلس عليه صار ملكا لغيره منذ ليلة الزفاف. استدار الملك نحو الباب ليجد ريان واقفا ومعه مجموعة من الحراس المتمردين. كانت المرايا المحطمة تحت أقدامهم تعكس صورا مشوهة لصراع بدأ للتو في قلب القصر الصامت. نهضت سيلين ببطء وسارت نحو ريان، ونظرت إلى الملك إديان بنظرة باردة خالية من أي ندم، لتدرك المملكة أن الملكة لم تكن يوما معه،
بل كانت العقل المدبر لكل ما جرى. ألقى الملك بالكريستالة الزرقاء على الأرض بكل قوته لتتحطم وسط شظايا المرايا، وانفجر ضوء أزرق هائل ملأ الغرفة، محاولا خرق السحر الذي ربط بين الخائنين. وسط الضوء الأزرق وحطام الزجاج وقف الملك إديان ثابتا واستل سيفه الفضي الثقيل، بينما استعد ريان للهجوم، لتبدأ معركة لن يخرج منها أحد كما كان، ولن تعود المرايا لتعكس الحقيقة أبدا. اشتبكت السيوف فوق حطام المرايا، وكان الملك أديان يضرب سيفه بقوة القهر الذي شعره، بينما كان ريان يتحرك بخفة الأفاعي، وكأنه تدرب لسنوات على هذه اللحظة التي يسرق فيها العرش. تطاير الشرر من نصل السيوف، بينما وقفت الملكة سيلين في زاوية الغرفة تراقب الصراع بابتسامة باردة. لم تكن تهتم لمن سينتصر، فخيوط اللعبة كانت كلها بين أصابعها الناعمة. ركل الملك كومة من شظايا الزجاج نحو ريان ليشتت انتباهه، وتراجع الخائن للخلف وهو يمسح الدماء عن جبهته، بينما كان ضوء القمر ينسل من النوافذ المحطمة ليكشف قبح الغدر. حاول ريان طعن الملك بخنجر فضي خفي، لكن أديان صد الضربة بذراعه القوية، ونظر في عيني قائد حرسه بمرارة قائلا: لقد أكلت من خيري لسنوات، واليوم تبيعني من أجل تاج من زجاج. التقطت سيلين شظية كبيرة من الأرض ونظرت فيها. للحظة واحدة ظهر وجهها في الزجاج كشبح مرعب، وكأن روحها قد تشوهت تماما بكل كذبة نطقت بها منذ دخولها هذا القصر. بضربة واحدة من سيفه الثقيل أطاح الملك بسلاح ريان بعيدا، ليسقط الخائن فوق الزجاج المحطم الذي غرز في جسده كأنه عقاب من الأرض التي خانها. وقف الملك أديان فوق جسد ريان ونصل سيفه يلامس رقبته، بينما حاولت سيلين الهرب نحو الباب السري لتجده مغلقا. لقد كان القدر أسرع من خطتها للهرب. نظر الملك إلى سيلين ثم إلى بقايا المرايا المحطمة، وأدرك الحقيقة المروعة: أن كل تلك المرايا كانت مسحورة لتتحكم في عقله وتجعله يرى ما يريدونه هم، لا ما هو حقيقي. أمر الملك حراسه الأوفياء الذين وصلوا لتوهم باقتياد ريان وسيلين إلى السجون المظلمة. وقف وحيدا في القاعة المحطمة يشعر بتعب السنين، ولكنه شعر لأول مرة بالحرية. خرج الملك أديان من قصر المرايا تاركا وراءه صمتا مطبقا، فقد تعلم أن من يبحث عن الحقيقة في الزجاج سيجد الخديعة، وأن القوة الحقيقية تبدأ عندما نحطم الأقنعة ونواجه الواقع بصدور عارية. خلف القضبان الحديدية الباردة جلس ريان في زنزانة مظلمة لا ينفذ إليها ضوء، يراقب الظلال التي كانت يوما تطيعه، وقد أدرك أن ثمن الخيانة هو العيش في عتمة لا تنتهي. أما سيلين فقد كانت تنظر إلى بركة ماء صغيرة في زنزانتها لتكتشف الرعب الحقيقي. لقد اختفى انعكاسها تماما، وكأن المرايا التي سحرتها قد سرقت روحها معها حين تحطمت. وقف الملك أديان في ساحة القصر الكبرى، وأمر بإشعال نار عظيمة لتلتهم كل ما تبقى من زجاج مسحور، معلنا أن النور الحقيقي لا يحتاج لمرآة لكي يسطع في القلوب. بدأ أهل المملكة يتوافدون حاملين مراياهم، يلقونها في النار بوجوه غمرتها الراحة، فقد كانوا جميعا يعيشون تحت ضغط الأوهام التي كانت تزرعها تلك المرايا في عقولهم لسنوات. عاد الملك لعرشه، لكن هذه المرة كانت الجدران مغطاة بمنسوجات بسيطة تحكي قصص الكفاح والصدق، ليتحول قصر المرايا إلى قصر الحق، حيث ترى الأمور كما هي دون تزييف. تأمل الملك وجهه في نصل سيفه الثقيل، رأى ملامحه التي غزاها الشيب قليلا، لكنه ابتسم، فالمرآة الحقيقية للقائد هي عيون شعبه التي عادت تلمع بالولاء الصادق.
في الزنزانة تحولت شظايا الكريستال الأزرق إلى رمال سوداء تذروها الرياح، ليتلاشى معها آخر أمل لريان في استعادة قوته السحرية التي بنى عليها أحلامه الزائفة. ومع حلول المساء نزل الملك إلى حديقة القصر ليجالس أيتام المملكة، يعلمهم أن القوة ليست في الخداع ولا في إخفاء الحقيقة، بل في شجاعة مواجهة النفس قبل مواجهة العدو. خلع الملك تاجه الفضي ونظر إليه مليا، أدرك أن التاج الحقيقي هو ثقة الناس وليس قطعة من المعدن تتزين بالجواهر، بينما القلوب من تحتها تشتعل بالخيانة. نامت المملكة في ليلة لم تشهد مثلها من قبل، ليلة بلا مرايا، ليلة يرى فيها كل إنسان نفسه في عيون أخيه، لتبدأ قصة جديدة لملك حطم الزجاج ليبني الحقيقة. في مكتبة القصر السرية أحرق الملك أدريان آخر المخطوطات التي تتحدث عن سحر المرايا، ليتأكد أن هذا العلم الأسود لن يجد طريقا لقلوب البشر مرة أخرى، وأن النار هي وحدها القادرة على تطهير التاريخ. حامت الغربان السوداء حول أبراج السجن وكأنها تشم رائحة روح تحتضر. كان ريان ينظر من نافذة زنزانتها الضيقة، يراقب الحرية التي ضاعت منه للأبد بسبب طمع لم يحصد منه سوى القيود. أما سيلين فقد جلست ترسم دوائر في تراب زنزانتها، لم تعد تملك مرايا لتنفس فيها سحرها، فصارت ترسم أوهامها على الأرض وهي تهمس بكلمات لم يعد أحد يهتم بسماعها. أمر الملك ببناء نافورة من الحجر الصخري البسيط يتدفق منها ماء صاف يرى فيه الناس وجوههم الحقيقية دون زينة أو سحر، ليعلمهم أن الجمال الحقيقي هو في الوضوح والبساطة. أمسك الملك بكوب خشبي بسيط وشرب من ماء النافورة، شعر ببرودة الحق تروي عطش سنين من الوهم، وأدرك أن الحكم ليس بالجلوس فوق العروش، بل بالنزول لمستوى الأرض التي يحيا عليها شعبه. فتح الملك أبواب القاعة الكبرى لعامة الناس، لم يعد هناك حراس يمنعون الفقير من الكلام، فالمرايا التي كانت تفرق بين الطبقات قد تحطمت، وحل محلها الصدق الذي يجمع القلوب. تحت ضوء القمر الكامل وقف الملك على أعلى برج في القصر، ينظر إلى الأفق البعيد. لم يعد يخاف من الظلام، لأن النور الذي يسكن داخله صار أقوى من أي سحر خارجي. أمر الملك بنفي ريان وسيلين إلى جزيرة معزولة وسط البحر، ليعيش ما تبقى من حياتهما هناك بعيدا عن صخب الملوك وفتنة المرايا، في جزيرة لا تسكنها سوى الحقيقة المرة. جلس أدريان أمام النار يراقب انعكاس وجهه في ضوئها الدافق. لم يكن انعكاسا مثاليا، لكنه كان انعكاسا لرجل تعلم أن الجروح هي التي تصنع الأبطال، وأن الخيانة هي التي تعلمنا قيمة الوفاء. أشرقت شمس يوم جديد على مملكة تطهرت من كابوس الزجاج، وسار الناس في الشوارع بصدور مفتوحة، لتبقى قصة قصر المرايا عبرة لكل زمان، بأن الحق شمس لا تحجبها قطع الزجاج مهما لمعت. وصل الخائنان إلى الجزيرة المعزولة، حيث لم تكن هناك قصور ولا مرايا، بل صخور صماء وأمواج هائجة كانت تذكرهما في كل لحظة بما فقدوه بسبب طمعهما الأعمى. بدأ ريان يحاول بناء مأوى من حطام السفن وجريد النخل. كانت يداه اللتان لم تعتادا سوى على مسك السيوف الناعمة تنزفان دما، بينما جلست سيلين تراقب الأفق بعينين خاويتين من الحياة. وفي المملكة كان الملك أديان يخطط لمستقبل شعبه، يرسم مسارات جديدة للتجارة فوق خريطة حجرية ضخمة، وقد تحولت طاقته من مطاردة الأوهام إلى بناء واقع قوي يلمسه الجميع. وفي ليلة عاصفة على الجزيرة اكتشف ريان مدخلا لكهف غامض خلف شلال صخري كان ينبعث منه ضوء أخضر باهت، وكأن الجزيرة كانت تخبئ سرا أقدم من سحر المرايا نفسه.
دخلت سيلين خلف ريان إلى الكهف لتجد جدرانه مكونة من حجر الأوبسيديان الأسود اللامع الذي كان يعمل كمرايا طبيعية مظلمة تعكس صورتهما بشكل مشوه ومرعب. نظرت سيلين إلى انعكاسها في الجدار الأسود، لكنها لم ترى وجهها الجميل، بل رأت ظلاً أسود بعيون بيضاء. لقد عادت اللعنة لتطاردها في منفاها لتخبرها أن الهروب من الذات مستحيل. في تلك اللحظة استيقظ الملك أديان في قصره على صوت طنين غريب. نظر إلى تاجه الفضي الموضوع على الطاولة فوجده يرتز بقوة وكأن هناك خطرا قادما من وراء البحار. وفي أعماق الكهف وجد ريان منصة حجرية قديمة تحمل مرآة مصنوعة من الثلج النقي الذي لا ينصهر. مد يده ليلمسها ظنا منه أنها وسيلته لاستعادة ملكه الضائع. بمجرد أن لمس ريان مرآة الثلج انطلقت عاصفة باردة ملأت الكهف، أطاحت بسيلين بعيدا، وصرخت الجدران السوداء بأصوات كأنها استغاثات من زمن سحيق. خرج الملك أديان إلى الشرفة ليرى شعاعا أخضر هائلا ينطلق من الأفق البعيد حيث الجزيرة. أدرك أن المعركة مع السحر لم تنتهي بعد، وأن عليه مواجهة هذا الشر في عقر داره. لم ينتظر الملك أديان طويلا، بل أمر بتجهيز أسطوله الحربي عند الفجر. وقف على سطح سفينته القوية وعيناه تراقبان ذلك الشعاع الأخضر البعيد، مدركا أن صمته سيكون خيانة لشعبه. وفي الكهف الغامض كان ريان يقبض على مرآة الثلج بكل قوته، ولم يبالي بالصقيع الذي بدأ ينهش يديه، فقد كان يرى في بريقها جيوشا من الظلال تأتمر بأمره وتعده بالعودة للعرش. رأت سيلين من مدخل الكهف ظلال السفن الملكية تشق عباب البحر. شعرت برعب لم تعرفه من قبل، فخيانة الملك أديان كانت جرحا لا يندمل، ومواجهته الآن تعني النهاية المحتومة. نزل الملك إلى شاطئ الجزيرة الصخري حاملا درعه الذهبي الثقيل الذي لا يعكس السحر. كان يقود رجاله بثبات وسط الضوء الأخضر الذي كان يحاول تضليل أبصارهم وسلب شجاعتهم. وجه ريان مرآة الثلج نحو مدخل الكهف بمجرد رؤيته لأديان، وانطلقت منها عاصفة جليدية صرخت لها الصخور، محولة هواء الكهف الدافئ إلى جحيم من الصقيع القاتل. احتمى الملك أديان خلف درعه وتقدم خطوة خطوة رغم الرياح التي كادت تجمد الدماء في عروقه. لم يكن يدفعه الحقد، بل كان يدفعه الواجب لتطهير العالم من هذا الزجاج الملعون. حاولت سيلين انتزاع المرآة من يدي ريان بعد أن أدركت أن هذا السحر سيهدم الكهف فوق رؤوسهم، وبدأ صراع مرير بين الخائنين وسط جدران الأوبسيديان التي بدأت تتشقق من شدة القوة. دخل الملك قاعة الكهف الكبرى ليجد سيلين وريان في صراع يائس. رفع سيفه الفضي الذي لم يعد يرى فيه انعكاسا سوى العدالة، وصرخ بصوت هز جدران الكهف: لقد انتهى زمن الخداع. سقطت مرآة الثلج على الأرض وبدأت تذوب متحولة إلى سائل أسود لزج، وكأن السحر قد استسلم أمام حضور الملك الحقيقي. تراجع ريان وسيلين وهما لا يصدقان أن قوتهما تلاشت في لحظة. وقف الملك أديان فوق السائل الأسود، ونور الكهف الأخضر بدأ يخبو تدريجيا ليعود الظلام الطبيعي. لقد أدرك الجميع أن المرايا مهما كان نوعها لا يمكنها الصمود أمام قلب مؤمن بالحقيقة. بينما كان السحر الأسود يذوب تحت قدميه، نظر الملك أديان إلى ريان الملقى على الأرض بذل. لم يكن يرى فيه قائدا للتمرد، بل رأى رجلا أضاع روحه في ممرات الوهم المظلمة. سندت الملكة سيلين ظهرها على جدار الكهف البارد. كانت أنفاسها تضطرب وهي ترى زوجها السابق يقف أمامها كالجبل. لقد أدركت في تلك اللحظة أن جمالها الذي سحرت به المملكة لم يعد له سلطة عليه.
أشار الملك بسيفه نحو جدار الأوبسيديان، حيث كانت هناك شظية أخيرة مخفية تنبض بنور خافت. لقد كانت هذه الشظية هي قلب الجزيرة المسحور، ومصدر كل الخديعة التي عاشتها المملكة. في محاولة يائسة اندفع ريان نحو الشظية ليمسك بها، لكن الملك أديان كان أسرع، صده بدرعه الذهبي الثقيل ليرتد الخائن للخلف وهو يصرخ بمرارة الخسارة التي أطبقت على أنفاسه. بضربة واحدة من سيف العدالة حطم الملك أديان قلب الجزيرة المسحور. تطايرت آلاف القطع المتوهجة في الهواء، وكأنها أرواح شريرة أطلقت سراحها لتتلاشى في العدم. بدأ الكهف يهتز بعنف وكأنه ينهار على نفسه. أمسك الملك بذراع سيلين ليخرجها من الموت المحقق، بينما تجمد ريان في مكانه وهو يرى عالمه الذي بناه على الخداع ينهار فوق رأسه. خرج الملك وسيلين إلى شاطئ الجزيرة مع أول خيوط الفجر، بينما انهار مدخل الكهف خلفهما تماما. لقد دفن سحر الجزيرة إلى الأبد، ومعه دفنت أحلام ريان الذي اختار البقاء في الظلام. على سطح السفينة العائدة وقفت سيلين تنظر إلى الأفق. كانت ترتدي عباءة بسيطة خالية من الزينة، وكأن تجردها من مراياها جعلها ترى الحياة لأول مرة بعيون حقيقية بعيدا عن الغرور. وقف الملك أديان في مقدمة السفينة، وتاجه الفضي يلمع بنور الشمس الصافي. لقد انتهت الرحلة، وعاد الملك ليس بحطام المرايا بل بحقيقة ستجعل مملكته أقوى من أي وقت مضى. اقتربت السفن من مرفأ المملكة، وكان الناس في انتظار ملكهم العادل. لم تكن هناك مرايا تلمع في المدينة، بل كانت هناك أعلام ترفرف تعلن أن عصر الزيف قد انتهى، وأن عصر الصدق قد بدأ. دخل الملك أديان بوابات قصره العظيم، ولم يكن الحطام هو ما استقبله، بل كانت قلوب شعبه التي انفتحت له بالحب والولاء. نثروا الزهور تحت أقدامه احتفالا بعودة الحقيقة إلى ديارهم. في قاعة العرش وقفت سيلين أمام الملك أديان بكسرة لم تعرفها من قبل. كانت ترتدي عباءة بنية بسيطة تخفي بها بقايا فستان زفافها الممزق، منتظرة حكم العدالة الذي تأخر كثيرا. لم يضع الملك تاجا جديدا على العرش، بل وضع صندوقا خشبيا بسيطا، وبداخله الكوب الخشبي الذي شرب منه في الجزيرة، ليكون تذكرة دائمة له وللجميع بأن جوهر الإنسان أهم من مظهره. نظر الملك إلى سيلين وقال بصوت هادئ: لن أسجنك، فالسجن الحقيقي هو أن تعيشي بلا مرايا تخدعك بجمالك. ستعيشين في تلك القرية البعيدة، تعملين مع الناس وتتعلمين معنى الصدق. ذهبت سيلين إلى القرية، وصارت يداها الناعمتان تلمسان التربة وتزرعان البذور. هناك وسط بساطة الحياة بدأت تدرك أن السعادة ليست في انعكاسات الزجاج، بل في ثمار التعب والصدق. وفي القصر جلس الملك أديان يدون قوانين مملكته الجديدة، قوانين تمنع السحر وتجرم الخداع، وتجعل من قصر المرايا مدرسة لتعليم الحكمة والصدق لكل أجيال المستقبل. تأمل الملك وجهه في بركة الماء الصافية بحديقة القصر. رأى رجلا نضجت ملامحه بمرارة التجارب، لكنه رأى أيضا عينا تلمع بالأمل، وابتسامة لم تكن المرايا المسحورة لتمنحه إياها أبدا. أزيلت آخر قطع الفضة اللامعة من جدران القصر، وحل محلها الحجر المنحوت والخشب الدافئ. فلم يعد القصر مكانا للتباهي، بل صار بيتا كبيرا لكل من يبحث عن الأمان في ظل ملك عادل. وقف الملك أديان في شرفته يراقب أضواء المدينة التي ازدهرت بالحق. كانت النجوم في السماء تبدو أقرب، وكأن الكون نفسه يبارك هذه المملكة التي حطمت قيود الزجاج لتتحرر. وهكذا انتهت أسطورة قصر المرايا، لتبدأ قصة مملكة النور، قصة تذكرنا دائما بأن الخيانة قد تلمع كالزجاج،
لكن الوفاء صلب كالحجر، وأن الحقيقة لا تحتاج لمرآة لتثبت وجودها. وبكده يا جماعة تكون القصة بتاعت النهاردة انتهت، وشكرا لكم على المتابعة للنهاية. كان معكم عمرو يوسف، ودي قناتي على اليوتيوب. يا ريت بقى تكتبوا لي بتتابعوني من أي بلد عربي أو أجنبي، ويا ريت تعرفوني الساعة كام عندكم دلوقتي، وانتظروا إن شاء الله في القصة القادمة.